Bonjour حبوباتي، السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا bien، ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة. خوتي ندينا على خير، على خير في الاوان، على خير ذرباح. اليوم انا قلت لكم نخرج وما خرجتش خوتي. ظهري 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 البارح والله ما نمت كاع، ما نمت كاع، ساعتين مازال نشوف راني دايرة محزمه في ظهري. انا قلت اليوم ماشي urgent، حاجة urgent خوتي. انا قلت ايمالا اليوم نقعد، على بالي غدوه عندي dentiste، غير غدوه عندي طبيب، ومن بعد واش ندير؟ ومن بعد لازم ومن بعد هادو ما نخرج نهار الاربعاء ان شاء الله على 3 نركب 4 صافي. نقعد اليوم في الدار، راني قاعدة ماشي حاجة urgent، فهمتوا خوتي؟ الا محمد رسول الله. والله العظيم هاد الظهر تاعي déjà على جالو نروح نهار الاربعاء، على جال الظهر هذا تاعي. دارولي البرا ما دارولي والو، soit يعطوني دواء نسولاجي ولا ما كي نوقف هكا بزاف ما نقدرش خاوتي. نبداو صلاة على النبي عليه الصلاة والسلام. خاوتي سمحوا لي راني نهضر لكم غير على المرض، ربي بعد عليكم الشقاء والمرض، الله غالب خاوتي. كما يقول واحد نقول لا اله الا الله محمد رسول الله. ولا خياتي هنا درت الثوم، درت الثوم هنايا، ودرت جومبو، هذا ما ندير كينوا خاوتي، ودرت راس الحانوت، ودرت شوية الاخر زعف الاخر الكركم. وانا واش ندير هنايا؟ نزيد الهريسه، انا تحبوني نحب الهريسه، ندير لها اليوم خاوتي. ندير كينوا هذيك même هذيك الاخرى اسمها مرضتني والله مرضتني في الكولون تاعي لوبيان هذيك خوتي. ما نزيدش كاع، مليحة للريجيم مليحة كلش، بصح ما نقدر لهاش والله ما نقدر لها. وزيد والله العظيم جات هذيك قلت لك رومية، ومن بعد والله عطيت لها، خليت شوية برك ليا وكليت مغرف، والله خواتاتي غير مغرف اللي كليتو، بصح ما نديرهاش بزاف حارة parce que نعطي لها، خفت ما تاكلهاش. وانا درت هنا الزيت خاوتي، voilà، وانا درت هنا الزيت وانا نشعل، درت الزيت وندير هادوما d'accord يتقلاو parce que ما كانش اللحم. ندير طوماطيش ونزيد الحشيش، الحشيش كيفاش يقولوا الحشيش لاني خطره واحد في السوق في ال marché يضحك عليا كي قلت لي لا كاين الحشيش، يضحك، هو عربي يضحك، قال لي واش من الحشيش هاو في الغابة؟ قلت له les épices، قلت له الاخر الكزبر نعناع، قلت له واش ننساو وين جينا؟ ما ننساوش. ولا خوتي انا عندي الكبده، كبده تاع الدجاج d'accord خوتي، هايك كبده تاع الدجاج. هذا انا ما تستغربوش على هذه نحيتها، هذه باش نزين بها parce que كي شغل une salade d'accord خوتي. وانا عندي كينوا هذه déjà d'accord خوتي، عندي كينوا هذه وعندي هذه شريتها هكا كبيرة، دوك نشوف الا كيف كيف هي وهذه، ما على باليش الا كيف كيف ولا لا لا، فهمتوني كيفاش؟ parce que هذه عجبتني بزاف، هذه كينوا، وكينوا على بالكم مليحة مليحة للريجيم مليحة كلش. donc هذه جات c'est des sachets، c'est des sachets فيها كلش هذه. voilà خياتي كيفاش جات مليحة بزاف خوتي. شوفوا كيفاش جاو، داروا لها même داروا لها كلش، ال maïs داروا لها. bon هذه رقيقه خوتي وهذه خشينه. donc نجيب voilà هنايا باش نقص ونقلي، obligé ندير الماء يطيب شوية، الماء سخون قدامي. نجيب وين نح لا اله الا الله محمد رسول الله. والله خاوتي والله لا اله الا الله محمد رسول الله. bon دوك ندير هذه هنا، وهذه قلت لكم نزين بها. شريت زوج بايط voilà، هذه باينة ثاني، هذه نرجعها في فريجيدير ومن بعد نطيبها جديدة. حابة برك نوري لكم، مانيش ناكلها دروك. دركا هي 9:30 ولا مازال حال خوتي. وانا واش ندير؟ voilà نشوف هديه. لازم ال coton. حبوباتي راني حليتها هذه، شوف كيفاش جات الله يبارك، جات هايلة. على بالكم مليح للريجيم. voilà حنشوف خاوتي هذه مشاو فيها deux sachets، فهمتوني كيفاش؟ حنشوفها نشوفها. رقيقه هذه خوتي، هذه رقيقه شوفوها، ماشي كيما هذه خشينه. Il y a la différence. شوفوا هذه خوتي، راكم تشوفوا هذه شوية خشينه. donc بزاف الله يبارك. هذه تخرج لي يبارك شحال. وشنو هي؟ معليش تبقى لي غدوه كي نروح للطبيب نجي غير نسخن برك خاوتي، هذا ما كان. voilà deux sachets مشاو فيها d'accord خاوتي. هايك وحده، وهذه 4.50 خاوتي، على بالكم صافي 80,000 80 90,000 تاع بلاد. لا اله الا محمد رسول الله. على بالكم كينوا غالية غالية ب les vitamines C، en même temps كيما يقول واحد ما تتسمنش، تزيدي لها شوية salade هكا شوية، هذا هو. bon انا نقليه هكايا تاني طيب شوية توم، هذاك ماشي طوماطيش غير الثوم، يطيب شوية ونزيد لها الماء ومن بعد ندخل الكينوا. d'accord خياتي، ومن بعد نرجع لكم ان شاء الله. كل حبوباتي نحيت شوية برك هايك غير باش نزينها برك من الفوق هكايا ومليح. voilà ونحا وكينوا تاعي هايك. على بالي هذه تتعمر كوكوطه والله العظيم خاوتي لا يبارك. هذه ديري شوية تولي. حنوري لكم كيفاش خاوتي كيفاش ياكلوها. ها الثوم، الثوم طوماطيش، les épices الاخر اسمه، كاين ناس ما يديرولهاش كاع les épices خاوتي، فهمتوا كيفاش يزينوها هايك. كل واحد كيفاش حب ديريها كيما درتها انايا. يديروا لها الفلفل، يقطعوا الفلفل، يقطعوا كلش d'accord، يقطعوا كلش فيها. هذه كينوا تجي كي شغل salade هكايا، ريجيم مليحة خاوتي هايك، surtout لي يدير ريجيم ما شاء الله ياكل 6 7 مغارف ما دير له والو الفطور تاعو. ولا خياتي ومن بعد نرجع لكم. donc انا راني نقليها شوية طيب ومن بعد ندير كينوا هذه ونرجع لكم ان شاء الله. حبوباتي voilà كيفاش جات تقلات. voilà انا ندير لها شوية ماء، انا قطعت طوماطيش هكا باش تجي عندها الاخر هذاك تاع طوماطيش، تجي كي شغل une salade. قلت لكم دقيقة درك طيب هاد الثوم وما نديرش بزاف الماء، قسمه طيب كينوا. هذا ما كان خاوتي. ها واش درت الماء، j'ai pas fait beaucoup. voilà قسمه طيب كينوا برك، ما نخليهاش حتى تولي يفوت تقعد comme une salade d'accord خاوتي. voilà خياتي دروك ومن بعد ان شاء الله نرجع لكم.